مالي خلق أحب وافترق نار العشق نار تحرق حرق احنا في وطن كله محن كله وجع كله فتن مالي خلق مالي أحب وافترق نار العشق نار تحرق حرق. مساء الخير. حبيت أسوي هذا الفيديو لكم، وحبيت أقول لكم اللي يحب يسمع الأغاني مالتي يلاقيها على اليوتيوب باسمي بشار عبد الله. وأحب أشكر كل المتابعين مالتي، وأحب أشكر كل المشجعين صوتي، وأحب أقول لكم I love you so much really I love you يعني بوجودكم معي وتشجيعكم ودعمكم إلي ينطيني القوة، لأني أحبكم وأغني لأجلكم. ما أعرف شو أقول. والتقينا بموعد آخر من جديد، كراسينا من حديد، كلماتنا من جليد، من غزلنا المفتعل وردك ووردي ذبل، صرنا نتصنع ضحكة وعلى شفايفنا الخجل. يا الله يلا خلي ننهي اللقاء، كافي تمثيل ورياء، شربنا كاسك يا ملل، شربنا كاسك يا ملل، ننهض نودع بعضنا يدفع الفاتورة عنا، بطل قصتنا الفشل. يلا خلي ننهي اللقاء، كافي تمثيل ورياء، شربنا كاسك يا ملل. ما راح ازعلكم، هاي شوية مقاطع صوتية من أغنية بعد الحب، وأحب أقول لكم أشكركم من صميم قلبي، وأحبكم كلكم، وأشكر اللي هنا يعني، وأقول يعني نوكم ما أقدر أقول أحكي، يعني لو مو وجودك وياي ما أقدر أغني والله. أحبكم مرة أخرى، وتشوفون الأغاني مالتي وتسمعون الأغاني مالتي على اليوتيوب. أخوكم بشار عبد الله. جنبي ويتمشى يغمزني برمشة، يحارشني حرشة يا بابا، وانا قلبي صغير وبسرعة يأمن، وهذا ما يطمن يا بابا. جنبي ويتمشى يغمزني برمشة،